السلام عليكم حبوبات، ان شاء الله راكم بخير. اليوم عندنا وصفة الحرشة، غادي نديروها بمقادير جد سهلة موجودة في كل بيت. بسم الله نبداو. هنايا نجيبو un bol باش نخلطو فيه. هنايا عندنا كاس كبير شوية نتاع سميد رطب. هنايا عندنا مغرف سكر، مغرف صغيرة خمير، مغرف صغيرة ملح، ومغرف صغيرة خميره. وهنايا عندنا زوج مغارف فرينه، وهنا عندنا الماء باش نعجنوها، وهنا عندنا الزيت. هاي نبداو بسم الله. هنايا حطينا السميد، هنايا نزيدو الفرينة، هنايا نزيدو السكر، الخميره والملح. نخلطو النواشف ومن بعد من كي خلطناهم نجيبو دركا الزيت ونبسوها. هنا بعد ما بسسنا الحرشه تاعنا هاكي ولات، نروحو نحو شوية هكذا باش نديرو من تحت ومن الفوق. هاي رانا نحينا هنا شوية. دركا هذه نزيدو لها الماء. بعد ما خلطناها درنا لها الماء وخلطناها هاكي ولات هكا خص تجي هكذا ما جارية ما قاصحة. هكذا نخليوها تريح 5 دقائق maximum، ونروحو نشعلو البوطه نتاعنا. حبوباتي الحرشه بعد ما درنا لها سميد من تحت وسقمناها هنايا في المقله ودرنا لها سميد من الفوق، دركا نخلوها طيب على نار خفيفة بزاف، ومن بعد كي طيب من الجهة التحتانيه رانا نقلبوها ان شاء الله ونديروها من الجهة الفوقانيه. حبوباتي ها هي الحرشه نتاعنا وجدناها وها هي وينا قدامكم. ان شاء الله نبداو نتقهووا درك. تهلاو في روحكم حباباتي، وما تنساوش لايك والاشتراك.